فكيف قلنا غادي نعاودو نديرو لا كونيكسيون ب بالاخر بالايميل اللي زدناه اللي عندو الادمين. غادي ندخلو ايميل اللي هو عماد ايميل دوت كوم، ندخلو المود باس اللي درنا، غادي ندير فاليدي. فدابا خصو يعطيني هنايا ادمين، يعني اللي مكونيكتي راه ادمين حيت هو اللي عنده هنايا واحد، يعني راه از ادمين. غادي نعاود نرجعو. فدابا هاني مكونيكتي، هاني دابا مكونيكتي، فهو عطيني ادمين حيت هنايا راني ادمين، فهو عطاني هنايا ادمين. فدابا الا كليكيت على هاد ادمين هادي فغادي يديني لاباج اللي زدنا ديال الادمين اللي هي اندكس، اللي هي هادي، اللي هي دابا مازال فيها الكونتوني ديال هادي هيدر. فنحيد هيدر، نحيد مع هاد ويب هادي، فغادي ديني لهاد اندكس هادي اللي هي مازال فيها الكونتوني ديال لاباج ريزيرفاسيون. فغادي نغيرو الكونتوني باش يجينا على حساب الادمين ديالنا. فغادي نهاد يوزرز فنخليه نحيدوه حتى إلا احتاجيناه نعاودو نردوه. فهنايا عندي النيميرو دو شومبر ديسپونيبيليتي اكسيون، فغادي نشوف هنايا شنو غادي يعطينا نفس الاخر. فدابا مني غادي ندير نيميرو دو شومبر ديسپونيبيليتي، وهنايا غادي نديرو 3 ديال لي بوطون. غادي نديرو موديفيي، supprimer ou ajouter، يعني ajouter une chambre، modifier une chambre، supprimer une chambre. فغادي نجي لهنا للكود، فغادي نحيدو هاد المودال نحيدوها لان ما غاديش نحتاجوها هنايا، مكاينش لاش تبقى. ربما حيدت معها شي حاجة، حيدت معها end section. فغادي نعاود نرجع نسليكسيوني هادشي ونحيد نسوبريميه. فغادي اونريجستري، فين عندي اكسيون، عندي هنايا اكسيون، عندي شنو فيها ريزيرفي اللي هي هاد ريزيرفي هادي. فغادي نحيدها، غادي نزيد واحد لو ليان اللي غادي يكون ا بوان عندو بي تي ان كلاس بوان بي تي ان دو لي كلاس ديال بوتستراب اكس اس، يعني بوطون صغيرة بوان بي تي ان. غادي نعطيوها وورنين، غادي تكون التينية يعني باش غادي زعما نموديفيو. وفي الوسط ديالها غادي نعطيها واحد الكلاس ديال الفونت اوسن كيف كنا شفنا، راه ديجا شفناهم حتى في البروجي اللي قبل ديال ابليكاسيون دو جيستيون دي زومبلويي. فغادي ندير كلاس فا، لا ماشي كلاس فا، فغندير اي بوان فا بوان فا بوان فاس، حيت في لا فيرسيون الجديدة ما بقاتش فا ولات فاس. بوان فا تيري بانسيل، يعني غادي يكون واحد القلم تيري الت، وندير اونطري نونجستري. فدابا الا جيت لهنايا ودرت اكتواليزي فخصو يعطيني هنايا، فما غاديش يعطيني في لي زوطخ حيت موديفيت غير واحد. فمني غادي نكونو كنجبدو من لاباز دو دوني فداك الساعات غادي. فدابا غنحيد هادشي
نحيد نخلي غير شومبر وحدة، نخدمو غير على شومبر وحدة حتى نجبدو من لاباز دو دوني وغادي يتافيشيو لنا لي شومبر كاملين. ديك الساعات غادي يكونوا كاملين حداهم نفس لاخر نفس البوطون، لي بوطون كاملين غادي يكونوا حدا نفس. هو فهذا هو البوطون موديفي. فيلا عاودت اكتواليزيت حيت سبريمي حيدت هاد لي دو ليني هادو اللي هنايا، تبقى عندي غير ليني وحده. فغادي فشويه ثقيل حيت كان انفويي واحد الفيشي عندي هنايا كنصيفطو اني كنزيد واحد الفيديو كنزيدو في يوتيوب في القناة ديالنا اللي هو ديال البلوغ ديال ووردبريس. فشوف هاد الفيديو هذا وشوف الدرس ديالنا راه غادي نزيدوه على ووردبريس الا بغيتي تشوف كيفاش تكريي لي طيم ديالك يعني خاصين بك. هاد الطيم هذا درناه بوتستراب، فقلنا هنايا حنا زدنا هذا، فخصني نزيد واحد البوطون اخرى ديال اجوتي وبوطون اخرى ديال سوبريمي. فغادي نكوبي هاد اللينك هذا، هاد لو لين، وغادي نرجع للسطر كاع باش داكشي باين. فغادي نهبط هنا، غادي نزيد ليان في ليان اخر. هنايا غادي نعطي كاين واحد الفونت اوسم كلاس اللي هي بلوس، يعني كتزيد تعطيك واحد الزائد. كاين هنايا اللي ديجا شفناها حتى هي، كاين طراش اللي كتعطيك واحد البوبيل يعني سوبريمي. فهنايا غادي نعطي بوطون نعطيها لكلاس برايمري، وهنايا كلاس دينجر حمراء. خصني نحيد هادي ونزيد دينجر. فدابا مني زدتهم غادي نونروجيستري وغادي ناكتواليزي. فدابا ملي غنأكتواليزي خصو يعطيني هاد لي تروا بوطون ديالي اللي غادي نحتاج. فهما هادو، فهاي انا عندي البلوس الزائد، عندي هنايا طراش اللي هي البوبيل سوبريسيون، هنايا موديفي موديفيكاسيون. فهذا هكذا غادي يكون عندنا هكذا لي شومبر. فدابا خصني نزيد لي فيشي اللي غادي تكون فيهم الفورميلير نتاع اجوتي واحد الشومبر، وهنايا خص يكون واحد الفورميلير اخر ديال لا سوبريسيون ديال لا موديفيكاسيون ديال الشومبر اللي كيدينا الفورميلير ديال لا موديفيكاسيون. هنايا غير كنسوبريميو. ف باش غادي نزيدو هاد الاخر هاد لي فيشي. فغادي نجي غادي نبقى دائما في ادمين اللي هو هذا. فغادي نزيد هنايا واحد دوسي اخر غادي نسميه خاص بالرمز. الرمز غادي نصيفط لهم هاد الاندكس هذا، هاد الملف هذا غادي نديبلاسيه يولي هو الاندكس نتاع الرمز. وفي الرمز في الدوسي رمز غادي نزيد واحد الفيشي نسميه add.blade.php يعني اجوتي. وغادي نزيد واحد اخر نسميه edit يعني موديفي .php اللي هما هادو. دابا حيت دخلنا هاد الاندكس في داك دوسي اللي هو رومز، فإلا مشينا
إلا عاودنا رجعنا هنايا ودرنا اكتواليزي فغادي يعطينا ايرور، حيت ما غاديش يلقى هاد لو فيشي. فباش نتجاوز هاد الايرور خصني نزيد هنايا ادمين، لان الفيشي اندكس ولا في رومز بوان اندكس، فادمين بوان رومز بوان اندكس باش حيت ردينا الفيشي اندكس درناه في الدوسي رومز. فدابا جيت لهنا فهو admin.index not found، فإلا درت actualize دابا غادي يعطيني فخصني هنايا في الاد خصني نزيد واحد الفورمولير ديال لاجو ديال واحد الشومبر. فغادي نزيدو دابا دي فورمولير اللي هما ستاتيك، فعلى ما نزيد لا طابل اللي هي رومز، مني غنزيد لا طابل رومز عاد غادي نسمي لي شون بالاسماء ديالهم على حساب داكشي اللي عندي في لا طابل. فدابا يرجع لي الفيشي اندكس ديالي، ففقط باش نربحو الوقت غادي نكوبي، فغادي تكون عندي فورمولير يعني غادي نهز نفس الفورمولير اللي عندي في هاد باش اليوتيزاتور كيدير لانسكريبسيون. فغادي نهز الفورمولير من هنا وغادي نزيدو في اد هنايا. فهنايا مني غادي هنايا عندنا الهيدر كان اجوتيو، عندنا اللي فيه لي زيرور كان افيشيهم. عندي هنايا ماشي انسكريبسيون، غندير اجوتي اون شومبر، اجوتي اون شومبر. هنايا غادي نزيدو واحد الكونترولر غنسميوه رومز، فهنايا غادي ندير رومز بوان ستور، غادي نمشي للبوان ستور. هنايا غادي ندير المعلومات الخاصين بالشومبر، فمثلا الشومبر شنو غيكون فيها، غادي يكون فيها مثلا النيميرو، ياك النيميرو تشومبر من نمرة، ياك غادي نعطيوها هنايا. فهاد فور هادي غادي نبدل هاد نو. هنايا غادي نعطيه مثلا نعطيوه نيميرو ولا شي حاجة بحال هكدا. نيميرو هكذا. غير هنايا في البليس هولدر غادي نبدلوها نسميوها نيميرو نيميرو. هنايا تيب غادي نعطيوه نمبر، حيت هو نيميرو خصها تكون نمبر. لو شونجيو شنو نزيدو فيه، شنو اخر عندنا، نديرو ايطاج مثلا، شمن ايطاج فيه الشومبر. فيمكن لك انك تزيد لي شون اللي بغيتي. فانا غير غادي نزيد لي شون اللي بانو لي كاينين، نتا ممكن انك تزيد اللي بغيتي. مثلا هنايا غادي نسميوه فلور اللي هو ايطاج باللونجلي. فانا ديما كنخلط ما بين نيميرو وما بين فرونسي المهم ماشي مشكل، ممكن انك تسمي اللي بغيتي. هنايا الايد نديروه نيميرو، هنايا حتى هو فلور. هنايا في البليس هولدر نديرو لها ايطاج. ويلي ايطاج. نزيدو هنايا ديسبونيبيليتي، واش ديسبونيبل، ديسبونيبيليتي واش وي ولا نو. هنايا
نسميوها كاع فري ولا شي حاجة بحال هكدا. هنايا حتى هي فري ولا ماشي فري كاع، نسميوها ستاتيو حسن. ستاتيو. هنايا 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 input دو تيب نعطيوها نديروش هادي كاع، نديروها select كاع حسن. نديرو select غادي نعطيوها ستاتيو في النو في النيم، والإيدي حتى هو ستاتيو. وهنايا في الأوبسيون في ليزوبسيون غادي نعطيو دوز أوبسيون. كاين يا إما فري يعني فيد ديسپونيبل ولا نون ديسپونيبل، فهنا غنعطيو زيرو في الفاليو ونديرو اللي هي ريزيرفي، يعني راه الشومبر راه ريزيرفي. فكاين ريزيرفي وكاين اوبسيون جوج. في لي زوبسيون فهاد الفاليو هي اللي غادي تمشي، اما هاد ريزيرفي فغادي تبقى هنايا ماشي اشكال في هداك ستاتيك. فحنا ديسپونيبل ولا فيد غادي نعطيوها بوليان، التيب ديالها بوليان زيرو ولا واحد. الا كانت عندها في لا فالور زيرو يعني راه خاوية، يعني راه ريزيرفي. كانت عندنا واحد يعني راه فيد. هنايا غادي ندير ديسپونيبل يعني خاوية. فعندنا النيميرو ايطاج ديسپونيبيليتي شنو خور، فما عرفتش شنو نزيد خور. نعرف شنو نزيد خور، ربما بركة باش ما نقويوش للشو. يمكن انك تزيد اي حاجة انت بغيتيها تزيدها، اي حاجة اللي بانلك شي. وإلا تفكرت انا شي حاجة راه ممكن انني في الفيديو الجاي، حيت في هاد الفيديو هذا ما غاديش مازال ما نزيدوش لي شومبر، حتى في الجزء القادم عاد نكريو خصنا نكريو الكونترولر رومز، ومن بعد عاد نصيفطولو اللي هو هاد رومز بوان ستور. فخصنا عاد نصيفطولو لاخور نصيفطولو نزيدو لي شومبر. داك الساعة ربما الا تفكرت شي حاجة اخرى فهاد فاليدي تبقى هي. تفكرت شي حاجة فغادي نزيدوها في نفس الشي، تقريبا نفس الفورمولير غادي يكون نفسو في ايديتس. فنشوف فين وصلت هنايا. غادي تكون هنايا عندي غادي ندير موديفي ان شومبر. فغادي يكون النيميرو ديالها كيتافيشا هنا، غادي تكون ليطاج تا هو، وغادي تكون واش ديسپونيبل ولا ريزيرفي هنايا، وهنايا فاليدي. فغادي يكون نفس الفورمولير مع لافيشاج نتاع لي زيرو اللي كاينين هنايا. فدابا ملي زدنا هادشي فخصني نزيد لاخر فخصني نزيد الكونترولور ديالي اللي قلنا هو رومز. فغادي نزيد الكونترولور نزيدوه في هاد الفيديو، حتى الجزء القادم عاد نديرو لاجو لاباز دو دوني. فغادي ندير PHP فاش تنبلوكي هاد التيرمينال. عندي هنا PHP ارتيزان باش تقيل عندي بزاف. PHP ارتيزان فغادي ندير ميك كونترولر، غادي نسميه رومز كونترولر.
هاد رومز كنترولر غادي نديرو دو تيب ريسورس باش يكون فيه لي فونكسيون كيف قلنا من قبل نتاع اندكس كرييت ابديت ديليت، يعني كيكونوا اوتوماتيكمون زايدينهم. غادي ندير اونطري، ملي غندير اونطري خصو دابا يتزاد. خص الكونترولر ديالي يتزاد في لي كونترولر هنا الفوق هنايا. مازال متزادش، هو عاد زاد ساكسفلي. فغادي نجي لهنا رومز، فهذا هو الكونترولر ديالي، هو تزاد. هو فيه لي فونكسيون اللي قلت اندكس create store show edit، مهم كلشي كاين تما. في edit خصنا شنو نريتورنيو لاباج اللي زدنا اللي هي return view اللي هي admin بوان rooms بوان سميناها edit. ياك هي اللي زدنا، هي هادي edit. خصني نريتورني هاديك لاباج. وفي كرييت عندي هنايا كرييت هي هادي. فخصني نزيد اش من باج اللي غادي نزيد اد اللي زدنا هنايا. فغادي ندير اد اللي هي هادي. دابا مني غادي نرجستري فخصني نمشي للروت ديالي اللي هي ويب بوان بي اش بي اللي هو الروت، وخصني نزيد هاد الكونترولر هذا. يعني كما قلنا من قبل في الاجزاء السابقه، فخص ضروري نزيد الكونترولر ديالي في الروت باش لابليكاسيون ديالي تعرف هادوك لي روت ملي نخدم بهم تلقاهم بانهم كاينين. فغادي ندير الرومز هنايا كونترولر، يعني الرومز اللي زدنا. من بعد ملي غنونريجستري فغادي نرجع للاندكس عندي هنايا، وفي هاد لي ليان هادو اللي زدت فغادي نزيد هنايا في موديفي. فغادي نزيد شكون هو الاخر ديالي الروت اللي غيديني ليلو. فعين نهز هذا، حيت ملي كندير داك هاد البريسز هادو ولا هاد المعقوفات كيدير لي الفيديو كيدير زوم، فباش نتفاداو داك الاشكال فغادي نكوبيها كولي هنايا في الروت اللي عندي هو رومز. هنايا رومز ايديت هنايا. مازال غادي نزيدو الايد نتاع الروم من بعد ملي غنزيدو، حيت دابا راه بلا ايد. خص ضروري يكون الايد نتاع الروم اللي غادي نزيدو هنا في اجوتي روم كرييت. هنا في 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 سوبريمي ديستروي حتى هي مازال غنزيدو معها الايد نتاع الروم اللي بغينا نسوبريميو. دابا ملي زدنا لي روت ديالنا هنايا، فإلا جيت لهنا وعاودت اكتواليزيت فملي غنأكتواليزي خص هاد لي ليان هادو ديالي يديوني لي باج لي زدت اللي هما ايديت كيف قلنا ايديت وكرييت. بالنسبه لديليت ما غادي تديني والو، غادي تاخد غير ايدي وغادي تيكزيكوتي الفونكسيون ديليت اللي كاينه في الرومز. فغادي نشوفو داكشي في الجزء القادم ملي غادي نزيدو لي روت ديالنا وغادي نتعاملوا معاهم. فعطاني ايرور شنو هي ميسين بارامتر فور ايديت، فهذا هي اللي قلت لك هنايا. فهنايا خصني نزيد، غادي نزيد واحد الايد اللي هو غير عشوائي، حيت ضروري ما خصك دير الايد نتاع داك الروم اللي غادي نديرو لها التعديل. فهنايا غندير غير واحد. نفس الشي بالنسبه ديليت، حيت ديليت خصها حتى هي الايد نتاع الروم اللي غادي نسوبريمي. فضروري ما خصني نحدد شمن ايدي بغيت
بغيت انروجستري، بغيت نموديفي ولا نسوبريمي. فدابا ملي غادي ناكتواليزيو لاباج ديالنا فخصو دابا خص ليرور تحيد. فدابا هو عطاني يعني مكاينش ليرور. فإلا كليكيت على موديفي فخصو يديني لاباج ديال موديفيكاسيون. فنعين واحد شوية نصبرو معنا حيت عندي شي حوايج كنصيفطهم، داكشي علاش كيتقال مرة البيسي كيتقال. فها هي ايديت، عندي هنايا موديفي ان شومبر، عندي النيميرو، ليطاج، عندي واش ديسپونيبل ولا لا، عندي واش ريزيرفي. فهنايا شت هذا ما خدامش ربما حيت الفيشي ديال الجافا سكريبت ديال بوتستراب ما خدامش. فخصني بعدا في ايديت هنايا، فغادي نعاود نحيد عليه. عندي هنا في ايديت هنايا في هذا خصني نزيد له واحد الكلاس اللي هي فورم كنترول ديال بوتستراب. خصني نزيدها حتى في كرييت، فين غادي نزيدها هنايا. نزيد واحد الكلاس نسميها فورم تيري كنترول. فدابا مني زدناها فخصني نمشي نشوف في الفوتر ديالي، ربما عندي تمايا داكشي علاش فخصني نمشي للانكلودز. فين عندي الانكلودز؟ في الريسورس فيوز انكلودز هنايا. نشوف في الفوتر واش راني زايد. فهنا في الفوتر ما عنديش الاخر فهنا عندي الفوتر. فغادي نشوف في اللاyout. فين هي اللاyout؟ هي هادي. هادشي كيعصب. نحيدو فين هي داك لابي مشات السكر. فما نسيت ما زدتش لي فيشي ديال ولا هما زايدهم. فعندي هنا الجيكويري، عندي بوتستراب. ما عرفتش علاش ما خدمش. ما عرفتش. فغادي نعاود ربما ندير كنترول 5 باش نفيدي الكاش ديال النافيغاتور، حيت ربما شي خطرات كيبقى داك الكاش مونريجستري. فخصني نفيدي الكاش. فدابا عطاني ها هو الفورم كنترولر اللي زدتها هي الفورم كنترول. هي عطاتني هنايا زادت لا كلاس فها هو دابا خدام، كاين ديسپونيبل كاين ريزيرفي. فهاديك فقط ربما غير في الكاش كان عندي ما مونريجستريش بقى عندي مونريجستري الفيشي جافا سكريبت ما تونريجستراش. فمني كتفيدي الكاش فيديه بكنترول F5، حيت ديما هاد النافيغاتور كروم هذا فيه هاد المشكل هذا. كيبقى هو بلاص مثلا منين انت بقوة ما كتبقى ديما كتاكتواليزي، فهو كيخلي لي دوني كيبقى مونريجستريهم عنده غير في الكاش. فبلاصة هو ما يبقى كل مرة كيعاود يدير اكتواليزي كيخلي لاباج عنده في الكاش فكيشارجيها لك مرة اخرى. داكشي علاش لاباج كتلقاها كتشارجا رابيد بالزربة، كتلقى لاباج طلعت لك حيت كيبقى محتفظ بلي دوني غير في الكاش. فشي خطرات كيبقاو عنده دي دوني اللي هما قدامين، مثلا الوقيته اللي شارجيتيها ما شارجاها بلا الفيشي جافا سكريبت وكتبقى مسجله عنده. فباش تفيدي الكاش كتفيديه بكنترول F5 باش من بعد مني كدير اكتواليزي
فكيعطيك كيعاود يشارجي الفيشي كما هو. فهنا كيف شفنا دابا درنا الايديت، فنفس الشيء غادي يكون هنا في اجوتيف. هذه فقط اللي كتيكزيكوتي غير الفونكسيون، ما غادي تكون فيها حتى شي ما غادي يكون فيها حتى شي ما غادي تكون كتدينا لحتى شي باج. فهنا في كرييت غادي نشوفو، فهنا عندنا النيميرو، عندنا ليطاج، عندنا ديسپونيبيليتي. فاحنا دابا زدنا لي فورم ديال لي فورمولير ديالنا، زدنا لاخر كما قلنا زدنا تبلوكا كاع. فزدنا لاخر فزدنا الكونترولر كما قلنا، درناه كونترولر ريسورس، فيه لاخر فيه لي فونكسيون اللي غنحتاجو. ففي الجزء القديم غادي نشوفو كيفاش الادمين يزيد لي شومبر ديالو في لاطابل اللي غادي نزيدوها حتى هي وسميتها رومز. ملي غيزيد لي طابل ديالو هادو، ملي غيزيد لي شومبر غادي يتافيشاو لنا في لاباج اندكس ديال الادمين اللي كتدي اوتوماتيكمون الاندكس ديال الرومز اللي هي اللي زدنا هنايا في الرومز. هاد اندكس هادي من بعد ملي غنافيشيوهم غنشوفو كيفاش نديرو لا موديفيكاسيون ولا سوبريسيون. فنتشوفو في الجزء القادم ان شاء الله. فالموقع ديالنا هو هذا، راه فيه الدروس كاملين، فيه الدروس بالفيديو حتى هادو اللي كنزيدو. فلاشين هي هادي الدارجة كودين. دابا راني كنزيد واحد الفيديو خاص بوردبريس. فتابونا عندنا وما تنساش جيم وبارطاجي. وشكرا لكم، ونتشوفوا في الجزء القادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.